السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذه الحصه. اذا في الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا التتمه ديال الدرس ديالنا نونسيون دو لا لوجيك. دونك كنا وصلنا للبارتي ديال لي ريزونمون ماتيماتيك وقلنا هي لا بارتي لا تري امبورطونت، وبالضبط وصلنا في الريزونمون بار لا ديجونكسيون دي كا. باللغه العربيه لا ديجونكسيون دي كا هي فصل الحالات. هذا الريزونمون برهان بفصل الحالات بين غير من الاسم، يعني غنفصلوا الحالات غنديستانغيو لي كا، هذا البروميي كا، هذا الدوزيام كا، هذا الترويزيام كا، ولكن نشوفوا كيفاش كنديروا هاد لا ديجونكسيون دي كا. بحال مثلا الا خدينا الا شرحنا بواحد المساله بسيطه، الا كان قلتي مثلا اكس ابارتونون ا ان، يقدر كاين بزاف الحالات، ولكن هذه مثلا ديجونكسيون، هذه ممكن نسميها ديجونكسيون. تقدر تقول اكس صغر من واحد، تقول لو كا اكس ايكال واحد، تقول لو كا اكس كبر من ستراك من واحد. هادو ثلاثه ديال الحالات اذا جمعتيهم كتلقى هادو هما الحالات اللي كاينين. دونك هنا درت واحد لا ديجونكسيون دي كا. الا خديتي اكس ابارتونون ا ان كاينين 3 ديال لي كا، ولكن ماشي غير فقط هادو، ممكن نقسم هاد لي كا بواحد الطريقه وحده اخرى. هنا كيبقى على حسب لا كيسيون، هاد التقسيم اللي غادي نديرو مرتبط بلا كيسيون. الوغ نقدر نديرو هاد لا ديجونكسيون دي كا هادو. نقدر نقول مثلا اكس صغار من موان 2، x entre moins 2 et 3. ونقدر نقول x supérieur ou égal 3. L'essentiel هو فاش تنجمعوا هاد الحالات كاملين تيعطيونا لو كال جينيرال. او لا الا خديتي هنا يعني بحال x appartenant هاد الانترفال موان انفيني 1 وهنا لو سيمبلتون 1 وهنا 1 بلس انفيني، وفاش تجمع هاد لونسومبل هادي تدير ليها انيون مع 1 انيون مع 1 بلس انفيني كتلقى كلها. حتى هنا مثلا بحال تجمع موان انفيني موان 2، هاد لو كا هذا تدير له انيون هاد الانترفال اللي هو موان 2 3، اللي باقيين عارفين لي زانترفال، وهذا الانترفال 3 بلس انفيني. الا درنا لينيون لهاد الانترفال هذا مع هاد الانترفال غادي يعطينا ار تو طونتي، دونك يعطينا لونسومبل كلها. الوغ نفس الشيء، دونك هنا بالنسبه لينا نفس الشيء لا ديجونكسيون دي كا اللي غادي نديرو. ان ريزونمون بار لا ديجونكسيون دي كا هو كيعتمد على لا لوا هادي، ولكن بلو جينيرال لا لوا هادي. الا كانت بي 1 كتعطيك واحد لا بروبوزيسيون نسميها بي، و بي 2 كيعطيك واحد لا بروبوزيسيون اللي هي بي، و انسي دو سويت، و بي 3 حتى هي كتعطيك بي، ainsi de suite, حتى ال Pn حتى هي تعطيك P. Alors, donc si on a l'électricité des implications, la proposition كاملة implique P1 ou P2 وحدة فيهم، ou P3 ou ainsi de suite حتى ال Pn هذه كتعطيك P. Donc voilà هذه لا لوا لوجيك اللي تتعتمد عليها. هذه ايت اون لوا لوجيك. هذا بروبوزيسيون هذه بروبوزيسيون، دونك هذه ايت اون لوا لوجيك، ايت اون لوا لوجيك. دونك وهادو ريزونمون اللي غادي يعتمد على هاد لا لوا لوجيك. دونك لاحظوا معايا بي 1 كتعطينا بي 2 كتعطينا بي، و بي 2 كتعطينا بي، و بي 3 كتعطينا بي. كاع هذه بروبوزيسيون بي 1 بي 2 حتى بي 1 كيعطيونا بي. دونك او موان وحده فيهم غادينا بي، يعني هادشي كامل امبليك او موان وحده فيهم غادي تعطينا بي. هذه ايت اون لوا لوجيك، يعني نقدروا نبينوها بار واحد ريزونمون اللي جاي من بعد، اولا نقدروا نخدموا بوغ ان ايكال 2 باش نشوفوا كيفاش، يعني نستعملوا بلا طابل دو فيريتي بوغ مونطري كو هذه ايت اون لوا لوجيك. شفنا كيفاش كنبينوا لوا لوجيك. مانتنون قلنا ناخذوا دي زيكزامبل باش نفهموا اكثر. Alors exemple, montrer que, c'est la première question, montrer que, quel que soit n appartenant à n facteur n plus 1 hyper. Donc, la question هي شي حاجة اللي هي سهلة، وسبق لينا شفنا هاد لا بروبوزيسيون هادي. دائما n عامل n بلس 1 توجور كيكون بير، كيكون زوجي، يعني البرودوي ديال دو نومبر كونسيكوتيف اولا كنسميوهم سكسيسيف دائما كيكون بير. بحال مثلا الا ضربتي جوج 3 غتبقى زوجي، بحال مثلا ضربتي 7 في 8 غادي يكون زوجي. تابعين بحال مثلا 13 في 14 غادي يكون زوجي. دائما الجداء ديال جوج ديال الاعداد اللي هما كيكونوا كونسيكوتيف اي توجور بير. Alors, بالنسبة لهاد لا كيسيون montrer que quel que soit n appartenant à n
n facteur n plus 1 hyper. كيفاش ممكن نجاوبو؟ هنا ممكن نجاوبو بهاد لا ديجونكسيون دي كا باش نبينوها لي كاين بزاف ديال لي ميثود بطبيعة الحال ممكن نديرو باغ لا ديجونكسيون دي كا باغ لا ديجونكسيون دي كا par un raisonnement ou là un raisonnement par déjonction des cas. Déjonction des cas. Donc هنا شنو غادي ندير؟ انا باغي نبين هاد لا بروبوزيسيون غادي نبين جوج الحوايجات. غادي نبين بان الا كان ان بير غادي يعطيني هادشي كامل بير يعني عندي لا ديجونكسيون دي كا سي ان ايبر و سي ان امبير حيت فاش تقول n appartenant à n نكتب هنا سوا n appartenant à n كاين فيه جوج الحالات يا اما هاد n غادي يكون بير غادي يكون زوجي يا اما هاد n غادي يكون امبير. انا غادي نبين دون تو لي كا بان هاد n فاكتور n بلس 1 hyper. شنو غادي ندير؟ سوا n appartenant à n si n hyper alors il existe k appartenant à n tel que il a qu'un impair كاين واحد كا tel que n غادي تكتب على شكل 2 كا donc n facteur n plus 1 égale 2k facteur 2k plus 1 égale 2 وهذه نبوزيها هي k prime 2 k prime avec k prime égale k facteur 2k plus 1 اللي كينتمي ل n donc استطعنا هاد العدد نكتبوه على شكل 2k prime. شنو ممكن نقولو هنا؟ دونك ان فاكتور ان بلس 1 ايبر. حنا بينا هاد الحالة هادي. حنا في لو كا الأول. شنو هو لو دوزيام كا؟ هذا لو بروميي كا. شنو هو لو دوزيام كا؟ دوزيام كا سي ان سطرا على هادي. دوزيام كا سي ان اي امبير وهادو لي كا لي كاينين. إلا خديتي ان اونتي سوا غادي يكون بير سوا غادي يكون امبير. شفنا بالحاله اللي كيكون ان بير لقينا هذا بير وشفنا بالحاله اللي كيكون غنشوفو باغون في الحاله اللي كيكون ان بير شنو كيوقع لينا سي ان اي ان بير. alors il existe k appartenant à n tel que n égale 2k plus 1 donc il y a qu'un n impair donc va s'écrire sous forme 2k plus 1 حيت اي عدد زوجي اي عدد باغون فردي كيتكتب على شكل 2k زائد 1 بحال مثلا 3 كيتكتب على شكل 2 في 1 زائد 1 بحال مثلا 5 تيتكتب على شكل 2 في 2 زائد 1 7 ainsi de suite نفس الشيء. alors ou bien donc n égale 2k plus 1 يعني دابا فقط غادي نعوض n باغون n plus n facteur n plus 1 n facteur n plus 1 égale 2k plus 1 facteur 2k plus 2 وهذا إلا عملنا 2 غادي تبقى لينا هنا 2k plus 1 facteur k plus 1 اللي تيساوي 2 وهادشي كامل ممكن نوضعوه k prime avec k prime égale 2k plus 1 facteur k plus 1 qui appartient à n. Donc, إلا استطعنا نكتبو هادشي كامل على شكل 2 k prime donc هاد لو برودوي ايبر donc هذا ايبر. donc دابا شنو غادي نديرو؟ درنا لي 2 k لقينا en tout cas dans les deux cas لقينا هاد لو برودوي كي كومبير. غنكتبو conclusion ونكتبو الجواب ديالنا quel que soit غنكتبو على شكل بحال هكا conclusion فاش نديرو لا ديجونكسيون دي كا احسن نكتبو conclusion نكتبو quel que soit n appartenant à n facteur n plus 1 hyper. هنا غادي نقارن هادشي بلا لوا لوجيك. شنو هي لا لوا لوجيك؟ هنا كاينين دو بروبوزيسيون كاين بي 1 شنو هي بي 1 هي الا كان n hyper هادي تي بروبوزيسيون فاش نقول لك انا n hyper اي تي بروبوزيسيون. لاحظوا هذه هي بي 1 بي 1 عطاتنا لقينا غاديين عطاتنا كي عطاتنا لا بروبوزيسيون كي و بي عاوتاني هذه هي بي 2 الا كان هذا امبير هي بي 2 بي 2 حتى هي عطاتنا كي دونك بي 1 عطاتنا كي بي 2 عطاتنا كي. الوغ لونيون ديالهم الا جمعتي هاد الحاله هادي او مع هاد الحاله هادي يعني ان ايبر و ان اي امبير يعني بحال قلتي ان كيلكونك فاش تقول ان ايبر و ان اي امبير يعني بحال قلتي ان امونتي وصافي فاش تقول ان زوجي ولا فردي بحال قلتي ان كيف ما كان. الوغ بي 1
union O P2 implique Q. هاد الحالات بجوجهم كيعطيوك P. دونك هنا on a terminé هاد l'exemple هذا ونشوفوا un autre exemple. Maintenant نشوفوا un autre exemple. هذه جونكسيون دي كات تحتاجوها ايضا فاش نبغوا باغ اكزومبل لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون حيت لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون كنحتاجو ان ريزونمون. دوزيام كا كنكتب لك résoudre dans R. résoudre dans R résoudre dans R وكنعطيك ايكواسيون باغ اكزومبل 2x moins ou bien x moins 1 moins 3x plus 1 égale 0. هذه une équation هذه E équation سميوها E. حتى هنا ممكن نستعملو ان ريزونمون بور ريزودر سيت ايكواسيون. كيفاش غادي نديرو؟ علاش بالضبط محتاجين هذا دي جونكسيون دي كارنا؟ محتاجين هذا دي جونكسيون دي كار. اولا الا بغينا نديرو لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون هادشي بعدا اللي كنتكلم عليه هنا كامل دار في ترون كومان. حنا فقط كنوضعو داكشي وكنرتبو. كاينين بطبيعه الحال ما شافش هادشي في ترون كومان. وحاجه اخرى بالنسبه لي زيكزيرسيس غادي يكون فيهم حويجات بطبيعه الحال النيفو شي شويه طالع. هنا كنحاولوا فقط نفهموا الكور. دونك هنا الا بغينا بوغ ريزودر سيت ايكواسيون الا بغينا نحلوا هاد المعادله هادي شنو خصنا نديرو؟ خصنا نحاولوا نسامبليفيو باكس. يعني خصنا نحاولوا يبقى لنا مجهول واحد. وكيفاش غدير تسامبليفي؟ خصك تحيد هاد الفالور ابسولي. وباش تحيد الفالور ابسولي كتركيب الفالور ابسولي نذكروا بها. الفالور ابسولي هي ديك الحاجه اللي تتحيد لينا الاشاره للعدد السالب. يعني الا كان مثلا موان 3 الفالور ابسولي هي 3 والا كان بوزيتيف ما كتحيد حتى شي حاجه كيبقى بوزيتيف. دونك الا كان نيجاتيف كيرجع بوزيتيف والا كان بوزيتيف كيبقى بوزيتيف. هذه هي لا فالور ابسولي. دونك بصفه عامه وكنا عارفين هذه فالور ابسولي اكس كتساوي لينا هي اكس الا كان اكس بوزيتيف كيبقى نفسه ولكن الا كان نيجاتيف كدير ليه ناقص اكس الا كان اكس نيجاتيف. دونك هذه هي لا فالور ابسولي كتكون اكس الا كان اكس بوزيتيف كتكون ناقص اكس الا كان اكس نيجاتيف. Maintenant revenons à notre exemple. Donc هنا في هذا ليكزومبل ديالنا بوغ ريزودر هاد ليكواسيون خصنا نحيدو الفالور ابسولي. باش نحيدو الفالور ابسولي خصنا نعرفو داكشي اللي داخل واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. وباش نعرفو داكشي اللي داخل بوزيتيف ولا نيجاتيف راه يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. كاينين جوج ديال لي كا كاينين دو كا. هنا غادي نديرو لا ديسجونكسيون بهاد لي كا هادو. سي الا كان هادشي بوزيتيف سي اكس موان 1 سوبيريور ou égale 0 c'est-à-dire x supérieur ou égale 1 هذا الكا الاول. c'est-à-dire الا كان x كبر من 1 alors e équivalente e غادي تولي لينا غادي تصبح لينا ديك بلاص ديك دونك وهادي كنخدمو لي زيكيفالونس. e غيصبح لينا نفس المعنى ديال اش هادي غيصبح لنا نفس المعنى ديال اكس موان 1 حيت الفالور ابسولي غتكون داكشي اللي داخل غيكون بوزيتيف. هاد الفالور ابسولي نحيدوها عادي. هاد ليكواسيون شنو غتولي؟ حيت هادشي بوزيتيف غنحيدو الفالور ابسولي وما نغيرو والو. دونك غنحيدو الفالور ابسولي نخليو اكس موان 1 موان 3 اكس بلس 1 ايكال 0 ونخدمو هاد ليكواسيون. نزيدو نسامبليفيو موان 2 اكس ماشي موان 1 بلس 1 ايكال 0 équivalent x égale 0 sur moins 2 équivalente x égale 0. Donc la résolution de l'équation دائما des équivalences. علاش؟ حيت خصك ديك الحل اللي كيفي خصك تعوضو في الاول خصو يكون كيفيريفي باش تمشي لي زيكيفالونس. الوغ ا شنو غتولي وهذه شنو غتولي وهذه شنو غتولي وهذه شنو غتولي. دائما على لي زيكيفالونس هنا حيت هذه بروبورسيون بحال ما درتي حتى شي حاجه كثيره. هنا فقط بسطتي هنا فقط هذه هنا فقط قسمتي. دونك مينتون هاد الزيرو اللي لقينا واش كبر من واحد؟ علاش؟ لاننا حنا خدامين في هاد لوكا هذا فاش يكون اكس كبر من واحد. هنا لقينا اكس زيرو ولكن حنا خدامين دون لوكا اكس سوبيريور ايكال 1. الوغ هذا ما نقبلش. n'appartient pas à s car 0 inférieur à 1 حيت ما كيحققش هادي. او بيان كتب n'appartient pas هنا نقدر نزيد واحد الحاجه الا كان اكس سوبيريور ايكال 1 équivalente x appartient à l'intervalle 1 plus infini. وفاش نلقى هاد لا سوليسيون نقول n'appartient pas لهاد الانترفال حيت حنا ناخدو x اللي كتنتمي لهاد الانترفال. دونك n'appartient pas à 1 plus infini. دونك الا كان ما كينتميش دونك 0 n'appartient pas à s ما كينتميش ل s. s هي لونسومبل لي سوليسيون. Maintenant هذا لو بروميي كا
Le deuxième cas, je le deuxième cas. Donc, dans le premier cas. Deuxième cas. Si l'axe ديال هذا حيت كاين يقدر يكون هادشي بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. L'axe ديال supérieur égale 0 هو x si x inférieur si x moins 1 inférieur à 0 équivaut x ما كاينش في هذا الانترفال كاين في الانترفال الاخر اللي هو moins l'infini 1. Alors e équivalent شنو غادي تولي لينا e غادي تولي الا كان هادشي اللي داخل نيجاتيف غادي تولي moins x moins 1 غنحيدو الفالور ابسولي شنو غادي نديرو غنديرو واحد لو سين moins 3x plus 1 égale 0 نكملو الخدمه ديالنا هنا équivalent شنو غادي نكملو التتمه ديالنا هنا équivalent moins x plus 1 moins 3x plus 1 égale à 0 équivalent هنا moins 4x plus 2 égale à 0, équivalente. Moins 4x égale moins 2, équivalente. X égale moins 2 sur moins 4 qui est égal à 1 demi. Là, je vois ce qui termine l'ensemble, le qui termine. Je vais دائما فاش نلقاو x, سنشوفوا واش كينتمي ديك الانترفال لوكال اللي خدامين فيه. دونك هنا خدامين si x appartient moins l'infini 1. هاد 1 demi واش كينتمي moins l'infini 1. Vrai, 1 demi est inférieur à 1, donc appartient moins l'infini 1. Il est quand 1 demi appartient moins l'infini 1, alors 1 demi a كتنتمي S. Conclusion. شنو غادي نديرو في conclusion؟ حيت درنا لو premier cas ودرنا لو deuxième cas وهذا هما لي كا اللي كاينين يا اما غيكون x moins 1 supérieur égal 0 يا اما يكون inférieur à 0 هادو لي كا اللي كاينين. علاش بالضبط فكرت ندير لا ديجونكسيون دي كا بهذه الطريقه؟ السؤال هو اللي فرضها عليا. شحال من مره كيكون لا كيسيون هي اللي تتفرض علينا كيفاش غادي نديرو هاد لا ديجونكسيون دي كا. بطبيعه الحال بارفوا تتكون لا ديجونكسيون دي كا صعيبه ماشي سهله ماشي دائما لي ريزونمون كاملين اللي درنا ماشي دائما ساهلين سا ديبون دو لا كيسيون. دونك هنا conclusion l'ensemble des solutions شنو هي l'ensemble des solutions l'ensemble des solutions est S égale les solutions اللي غناخدو هو 1 demi 1 demi فقط هو لي سوليسيون حيت في الاول ما لقيناش في لوكا الاول ولوكا الثاني لقينا فقط 1 demi هو لي سوليسيون. Donc on a terminé la séance. Merci de votre attention. نتلاقاو ان شاء الله فيديو الجايين وغادي يكونوا التمارين بطبيعه الحال في كاع هاد لي ريزونمون وغادي يكون تمارين بالترتيب بالتدرج في الصعوبه وان شاء الله نوصلوا لاي صعوبه بغيتو. ما عليكم غير بارطاجيو هاد الشيء مع صحابكم باش يستافدوا بطبيعه الحال وباش حتى انا نتشجع. Merci de votre attention.